بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. من سورة المزمل، والتي بدأها الله تبارك وتعالى بقوله: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وهذه السورة قد نزلت على النبي صلوات الله والسلام عليه بعد المزمل، وفيها هذه الأوامر العظيمة من الله تبارك وتعالى لرسوله: أولا بأن يقوم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا، النصف أو ينقص منه إلى الثلث أو يزيد عليه إلى الثلثين، ورتل القرآن ترتيلا. ثم جهزه الله تبارك وتعالى وهيأه لتحمل أعباء هذه الرسالة، فقال: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. أعباء القيام بأعباء هذه الرسالة: إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا. يعني هذا شهادة من الله تبارك وتعالى وبيان أن ما ينشئه العبد في الليل من قيام الليل هي أشد وطئا عليه في العبادة، ولكن أقوى مقيلا، وذلك أنه يقوم بكتاب الله تبارك وتعالى، القول، الفصل، الهدى والنور. إن لك في النهار سبحا طويلا للعمل وللسعي في المعاش، واذكر اسم ربك في كل أوقاتك وتبتل إليه تبتيلا، انقطع إليه انقطاعا للعبادة. فهذا أمر من الله تبارك وتعالى بأن يجعل النبي يعني توجهه وعبادته وانقطاعه لله تبارك وتعالى. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. كما قال تبارك وتعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. فالله الذي تعبده هو رب المشرق والمغرب، كل الوجود، لأن الوجود شرق وغرب. لا إله إلا هو، لا إله حقا إلا هو سبحانه وتعالى، فلا يعبد عابدا بحق إلا الله تبارك وتعالى. الذي يعبد الله تبارك وتعالى يعبد حقا، لأنه هو الإله وحده سبحانه وتعالى، وأما غيره فباطل. فاتخذه وكيلا، وذلك أنه اتخذه اعتقادا وإيمانا أنه الله تبارك وتعالى هو الموكل بكل شيء، فإنما أنه رب السماوات والأرض، فإذا سلم أمرك كله له وجعل اعتقادك فيه وإيمانك به وثقتك به، وهو الذي يتولى أمرك كله وشؤونك كلها، فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. الصبر حبس النفس على المكروه دون تضجر وتأفف. أمر النبي بأن يصبر على ما يقولون أي الكفار،
والكفار يقولون مقالات عظيمة في الإثم والفجور، فمنها مقالاتهم العظيمة على الله تبارك وتعالى، ومقالاتهم للنبي صلى الله عليه وسلم تكذيبه، اتهامه بالجنون، اتهامه بالسحر، بأنه افترى هذا القرآن. فإنهم يقولون أقوال عظيمة في الكفر والإثم، وهذه الأقوال يعني تثقل على قلب النبي صلى الله عليه وسلم وعلى قلب أهل الإيمان. لا بد من الصبر على ذلك. واصبر على ما يقولون في الله تبارك وتعالى وفي رسالاته وفي اتهامهم لك صلى الله عليه وسلم، واهجرهم هجرا جميلا. اهجرهم يعني اهجر يعني مقابلة إساءتهم بإساءة، بأن تسبهم أو تشتمهم أو ترد عليهم أو تعاقبهم على يعني ما يفعلونه، بل اهجرهم في هذا، وليس اهجرهم يعني خلهم ولا تبلغهم دين الله تبارك وتعالى ولا تنذرهم، لا، وإنما اهجرهم هجرا جميلا. اهجر أذاهم واهجر عقوبتهم، فإن هذا إلى الله تبارك وتعالى. جميلا يعني لا سب معه ولا شتم معه. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. ذرني، اترك الله تبارك وتعالى هو الذي يتولى عقوبتهم، وهو الذي يتولى حسابهم في الدنيا والآخرة سبحانه وتعالى. وذرني الله، وهذا من اتخاذ الرب وكيل، أنك وكل الله تبارك وتعالى في هذا الأمر، في عقوبة هؤلاء المجرمين، وفي كف أذاهم، وفي يعني هدايتهم إن شاء الله تبارك وتعالى هدايات، أو أخذهم إذا شاء الله تبارك وتعالى أخذهم، فالأمر إليه سبحانه وتعالى. وذرني والمكذبين، الكفار المكذبين، والتكذيب رد الحق واتهام الحق بأنه باطل، وهذا الذي صنعوه، أنهم ردوا الحق الذي جاءهم من الله تبارك وتعالى، وقالوا في هذا الحق ما قالوا إفك، أساطير الأولين افتراها، اتهموا النبي صلى الله عليه وسلم بالكذب. فهؤلاء المكذبين، ذرني والمكذبين أولي النعمة المترفين، فإنهم قد أترفوا في هذه الدنيا، وذلك أن هذول صناديد قريش كانوا من أهل الثراء والغنى، وقد يعني في غناهم تمتعوا بصنوف النعم. أولي النعمة ومهلهم قليلا، مهلهم يعني خلي اترك هذا الأمر يعني قليلا عقوبتهم، فإن الله تبارك وتعالى لن يهملهم، إن الله يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت سبحانه وتعالى. ومهلهم قليلا، والمهل هو التريث، يعني تريث في الأمر وانتظر فيه، وسترى ما يصنع الله تبارك وتعالى بهم. إن لدينا أنكالا وجحيما، إن للتأكيد لدينا عند الله تبارك وتعالى أنكالا وجحيما. الأنكال هي القيود، يعني قيود سيقيدون بها، وجحيم النار عياذا بالله. فيتهددهم الله تبارك وتعالى، يتهدد هؤلاء المكذبين الرادين على الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا، بما عنده سبحانه وتعالى من العذاب والنكال لهم. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. طعام يطعمونه لكن ليس لا يسمن ولا يغني من جوع، وإنما يشتد به الجوع، وكله عذاب من أوله إلى آخره. فوصف الله تبارك وتعالى يعني أنواع هذا الطعام الذي يأكلونه، أولا ما أنه الزقوم، قال إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم، فهذا طعامهم. وكذلك الضريع، قال ليس لهم طعام، قال من ضريع لا يأكل، قال جل وعلا وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. والضريع قيل الضريع هو الشبرق، هذه نبتة ذات شوك شديد
وهذه النبتة تتحاشاها الإبل، حتى الإبل الذي تأكل العضاء وتأكل الشوك، لكن تتحاشاها من شدتها، تأكلها خضراء قبل أن يشتد شوكها، ولا تأكلها إذا جفت. فهذه الضريع تنشب بحلوقهم ولا ديت. فهذا الطعام اللي هو ذا غصة يعني أنه ينشب بالحلق ولا ديت. ومثله مثل الشراب، قال الله تبارك وتعالى في الشراب: يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. فطعامهم هذا الضريع شوك، لكنه شوك النار. والزقوم شجرة النار، هذه شجرة الله يقول إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم، طلعها كأنه رؤوس الشياطين، فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون، وذلك من شدة الجوع يأكل، تدفعه ضرورة الجوع الشديد فيأكل من هذه، وهذه بئس الطعام. قال الله النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس اتقوا ربكم، فإنه لو أن قطرة من الزقوم قطرت على أهل الأرض لأفسدت على الناس معايشهم، فكيف بمن كان طعامه وشرابه، كيف بمن كان طعامه وشرابه من الزقوم الذي هو على هذا النحو. فهذا طعامهم طعام ذا غصة، الضريع، الزقوم عياذا بالله، وعذابا أليما، عذاب أليم إلى جانب هذا على أليم من الأشربة المختلفة. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. لدغ الحيات والعقارب مع هذا السم الهاري الذي يكون مع النار، الضرب بمقامع الحديد، السلاسل العظيمة والقيود العظيمة، الإهانات إهانات المعنوية والحسية، فهو عذاب مؤلم بكل معاني الألم عياذا بالله. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. هذا هو اليوم الذي يكون هذا العذاب فيه بعد قيام الساعة. وقيام الساعة قال جل وعلا: يوم ترجف الأرض والجبال. وترجف تتزلزل، وسميت رجفة لأنها زلزلة شديدة، وهو الزلزال الأكبر للأرض. إذا زلزلت الأرض زلزالها زلزالها الأكبر الذي هو زلزالها. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما له، فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. فهذا الرجفة العظيم، رجف الأرض، ترجف الأرض، والجبال العظيمة الثابتة هذه ترجف. بل وكانت الجبال كثيبا مهيلا. الكثيب هو كوم الرمل، والمهيل الذي يكون حباته دقيقة فيهيل بعضه على بعض، يتهدل ويسقط بعضه على بعض لا يثبت. فهذه حال الجبال في هذا اليوم العصيب، تنسف ثم تكون كثيبا مهيلا، ثم تكون كالعهن المنفوش، ثم يذريها الله تبارك وتعالى إلى حيث يشاء. قال: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. هذا يوم القيامة، فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. وهنا قال تبارك وتعالى: وكانت الجبال كثيبا مهيلا. وقال في سورة القارعة قال: يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن كالصوف خفيف، ثم يسيرها الله تبارك وتعالى إلى حيث يشاء. فهذا عذاب هؤلاء كائن في هذا اليوم، يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. ثم قال جل وعلا موجها الخطاب إلى هؤلاء الكفار، قال: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم. إنا الله سبحانه وتعالى أرسلنا إليكم أيها الناس رسولا شاهدا عليكم. هذا الرسول محمد بن عبد الله صلوات الله والسلام عليه، شاهدا عليكم، يشهد عليكم، فيشهد لمن أطاعه بالجنة، ويشهد لمن عصاه، ويشهد على من عصاه بالنار. فيقول: هؤلاء عصوني، كفروا، فعلوا وفعلوا،
وهذا ديت. وشهادة النبي خلاص هذه مقبولة. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. فالنبي يأتي شهيد على من معه صلى الله عليه وسلم من أمته، فيشهد للطائعين وتكون شهادته هذه لدخولهم الجنة، ويشهد على العاصين والكفار فتكون هذه لدخول النار. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. يعني أن الله تبارك وتعالى أرسل إلى فرعون طاغية الأكبر في الأرض رسولا، جبار المتكبر، رسولا هو موسى عليه السلام. شبه الله تبارك وتعالى هذا وهذا لينذر بالعقوبة، يعني أنكم إن خالفتم أمر الله تبارك وتعالى وعصيتم هذا الرسول المرسل فانظروا سيكون عقوبتكم كما كانت عقوبة فرعون. قال جل وعلا: فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فعصى فرعون الرسول، عصى الرسول لأنه تكبر عليه وتجبر وحاول أن يدفع حجته بكل سبيل، فلم يقبل منه آية، لا آية حسية ولا برهان عقلي ما قبله، بالرغم أنه أقام كل البراهين له وأتاهم بآيات الله تبارك وتعالى، ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال: أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. فالله تبارك وتعالى يبين أنه أراه آياته كلها، آياته معجزات التي أجراها الله على يد موسى، وكذلك آياته سبحانه وتعالى بهذه البراهين التي يعني قام بها موسى، آية في دحض هذا الباطل الذي كان عليه فرعون، لكنه لم يؤمن بشيء من ذلك. فعصى فرعون الرسول موسى عليه السلام. قال جل وعلا: فأخذناه أخذا وبيلا. أخذناه بالهلاك، يعني أهلكناه، وأخذه الله تبارك وتعالى بأن أخرجه هو وجنوده من يعني دورهم وقصورهم وحبورهم وسرورهم وبهجتهم ومقامهم الكريم الذي كانوا فيه، ثم أخذهم الله تبارك وتعالى واستدرجهم إلى أن ألقاهم في اليم، فألقاهم الله تبارك وتعالى في اليم مدحورين. أخذا وبيلا، الوبيل الشديد، أخذ الله تبارك وتعالى له شديد. انظر كيف يعني أخرجه الله تبارك وتعالى يعني من ملكه وأبهته وجنده، ثم ألقاه مع هؤلاء الجند مدحورا في البحر. والوبيل هو الشديد، ومنه الوابل من المطر اللي هو المطر يعني الغزير القوي. فأخذناه أخذا وبيلا. ثم قال جل وعلا: فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. سؤال للتقريع والتأنيب، كيف تتقون يعني تحمون أنفسكم من يوم إن كفرتم بالله تبارك وتعالى، كفرتم بهذه الرسالة التي أرسل بها هذا النبي صلوات الله وسلامه عليه، يوما تتقون هذا اليوم يجعل الولدان شيبا اللي هو يوم القيامة. ويجعل الولدان شيبا من الهول أو من الطول مع الهول، فالولدان وهم الصغار يجعلهم شيبا. هذا الرأس الأسود يكون أسود ولكنه يشيب من شدة الهول وتهاويل هذا اليوم وعذابه وصعوبته. فهذا يوم عصيب، يوم يعني قمطرير كما وصف الله تبارك وتعالى: إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فهذا اليوم العبوس القمطرير الذي يقول عنه الكفار هذا يوم عسر،
يعني في عسارة في كل شيء. فهذا اليوم الله تبارك وتعالى يقول للمكذبين: فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. من شدته ومن طوله فإنه 50,000 سنة، كما قال تبارك وتعالى: سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب وفضة لا يؤدي زكاتهما إلا صفحت له صفائح ثم يحمى عليه في نار جهنم ثم يكوى بها جبينه وجنباه وظهره في يوم كان مقداره 50,000 سنة ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به، هذه السماء القوية التي بناها الله تبارك وتعالى بهذه القوة والمتانة، وقال فيها: والسماء بينها بأيد وإنا لموسعون، لكنها في هذا اليوم تتهاوى فيه من شدة هذا اليوم ومن ديت. فإن السماء تتهاوى يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن. وكذلك يقول الله عز وجل: إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. فالسماء هذه العظيمة تنفطر، السماء منفطر به، منفطر متشقق، يعني تنشق السماء وتتشقق من هذا اليوم العصيب العظيم. السماء منفطر به كان وعده مفعول. وعد الله تبارك وتعالى لا بد أن يكون، فإن هذا وعد الله ووعيده. وعده سبحانه وتعالى لأهل طاعته، ووعيده لأهل معصيته، ووعده في إقامة هذا اليوم. فقد وعد الله تبارك وتعالى عباده بإقامة هذا اليوم، أن هذا اليوم حتم لا بد أن يكون. وهذا يوم قد كتبه الله وقضاه الله تبارك وتعالى، وجعل له أجل مسمى عنده في اللحظة ديت، لا يتأخر لحظة ولا يتقدم. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجل وأجل مسمى عنده. فأجل يوم القيامة أجل مسمى عند الله تبارك وتعالى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. ثقلت في السماوات والأرض، فإن وقعها على السماوات والأرض وقع شديد. فالسماء العظيمة الكبيرة تتفطر وتتشقق في هذا اليوم. السماء منفطر به كان وعده مفعولا، كان وعد الله تبارك وتعالى مفعولا، أنه لا بد أن يكون. ثم قال جل وعلا: إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن هذه السورة وما جاء فيها تذكرة، تذكر، يذكر الله تبارك وتعالى فيها عباده بهذه الأمور التي ذكرها في هذه السورة. أولا من أن يوم القيامة حتم لا بد أن يكون، وأن المكذبين لا بد أن يلقوا جزاءهم في الدنيا والآخرة. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فإن ما جرى لفرعون من لحوق عذاب الله تبارك وتعالى به في الدنيا هو ما يمكن أن يجري عليكم أيها المكذبون إذا أخذتم طريق فرعون. وما ينتظركم في الآخرة ينتظركم. والأمر الآخر في هذه السورة التذكير بأن بداية هذه السورة تذكير النبي صلوات الله وسلامه عليه بربه سبحانه وتعالى، وبأن يتبتل إليه تبتيلا، وأن يذكر اسم الله تبارك وتعالى في كل أوقاته. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليم. فالله تبارك وتعالى يقول إن هذه تذكرة، فمن شاء منكم أيها العباد بعد وصول هذه الرسالة اتخذ إلى ربه سبيلا. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، يعني أنه هذا الطريق قد بين، والذي يريد أن يتخذ إلى ربه سبيلا فينجو عنده هذا الطريق قد وضح وبين. ومفهوم هذا أن من تنكب هذا الطريق ورجع إليه إذن فلينتظر يعني العقوبة كما أخبر الله تبارك وتعالى. وقول الله تبارك وتعالى فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، دعوة منه سبحانه وتعالى العباد إلى أن يأخذوا طريقهم إلى الله، وهذا السبيل هو سبيل الله، سبيل الله، وهو سبيل واحد ليس هناك سبيل غيره، وهو سبيل متابعة هذا النبي، الإيمان بما جاء به هذا النبي من ربه سبحانه وتعالى بالقرآن المنزل عليه، والإيمان بالوحي المنزل عليها يعني غير هذا القرآن، واتخاذ النبي القدوة والأسوة والدال على الله تبارك وتعالى، والسير خلفه صلى الله عليه وسلم. هذا هو السبيل، هذا سبيل الله تبارك وتعالى الذي لا سبيل غيره. وأما من اتخذ أي سبيل آخر حتى وإن ظن أنه يريد الله واتخذ له سبيل مخالف لهذا السبيل فإن الله لا يقبل، فإن الله لا يقبل أن يذهب أحد إليه إلا بهذا السبيل، سبيل النبي صلى الله عليه وسلم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فالنبي ومن تبعه يدعون إلى هذا، والله تبارك وتعالى أمر النبي أن يدعو إلى سبيله، قال وادعو إلى ربك ولا تكونن من المشركين، وقال ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم المتقين. فهذه يخبر الله تبارك وتعالى يقول إن هذه تذكرة، يعني أنها موعظة عظيمة تذكركم بالله تبارك وتعالى. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. ثم إن الله تبارك وتعالى ذكر في آخر هذه السورة ونزلت هذه عقب هذه السورة، إنما نزل بعد سنة كاملة من نزول صدرها، كما في حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت لما سألها سعد بن هشام عن يعني صلاة النبي قيام النبي صلوات الله وسلامه عليه، فأخبرته أن الله تبارك وتعالى قالت له أليس تقرأ يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا؟ قالت له هكذا كان يقوم النبي صلوات الله وسلامه عليه. قالت له قام النبي وقام المسلمون معه بهذه السورة سنة كاملة حتى تفطرت أقدامهم، ثم واحتبس الله تبارك وتعالى عجز هذه السورة آخر هذه السورة سنة، ثم إن الله تبارك وتعالى أنزل بعد ذلك إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وإن شاء الله نأتي إلى تفصيل معاني هذه الآية إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.